الكل بيشرح ازاي نستخدم الإضاءة أثناء التصوير، بس قليل جدا لو لقيت حد بيشرح ازاي نصور ويدنج بالذات من غير إضاءة ونطلع الناتشرال لايت ستايل. هاخدكم معايا النهارده في جولة أثناء تصوير سيشن، فهشرح لكم ايه الاعدادات اللي احنا هنعملها وايه العدسات اللي احنا هنستخدمها وايه البادي اللي هيكون معانا والكلام ده كله. تمام. تابعوا معانا الفيديو باذن الله استفادوا، ويلا نشوف بقى التفاصيل بتاعت اليوم عامله ازاي. هنستخدم النهارده في التصوير بادي RB، وهنستخدم عدسة 50 مللي وعدسة 70-200 f4 وعدسة 10-22. اول حاجه احنا كنا بنصور في قاعه افراح زي ما انتم شايفين، ما كناش بنصور في لوكيشن تصوير. فاول حاجه خالص بدات اعملها ان انا اختار المكان اللي هينفع اصور فيه يكون اللوكيشن بتاعه غني باشجار مثلا، وهو كان المنطقه دي. وفي نفس الوقت المنطقه دي برضو كانت مفيده بالنسبه لي، ان انا عشان هصور ناتشرال لايت ومن غير اضاءه، فعايز مكان يكون الاضاءه فيه سوفت، ما تكونش لاسعه، عشان الصوره تطلع معايا كلها اضاءه واحده والاضاءه تكون متوزعه على الصوره بشكل متناسق. طيب ليه ما صورناش في الشمس دايركت؟ زي ما انتم شايفين دلوقتي الصوره قدامي، لو الباك جراوند مثلا لاسعه معايا زي كده، فهاجي وانا بعدل الاضاءه. طبعا احنا عايزين نشتغل ناتشرال لايت، نعمل مثلا فينتج ستايل او كده، فمش عايزين نقعد نسلكت في الصوره، احنا عايزين مثلا نعمل بريسيت على الصوره كلها مره واحده. فزي ما انتم شايفين دلوقتي، انا لو جيت مثلا اعلي الاضاءه عشان البشره بتاعتها تنور اكتر، الباك جراوند هتلسع اكتر. طب لو جيت اقلل حتى هايلايت او وايت، الصوره مش هتظبط معايا خالص لو في اي جزء لاسع من الصوره، الا طبعا في حالات معينه، ستايلات معينه بتبقى هي دي، يعني انت عامل بيها كده ايه، ستايل ارت اكتر، في شادوز مثلا او في اماكن لاسعه، ودي هنبقى نشرح الستايلات دي بعد كده في فيديوهات تانية. ولكن الاساس اللي احنا مش عايزين نصور فيه في شمس لاسعه، ما يبقاش ولا الباك جراوند لاسعه ولا الاشخاص اللي عندنا لاسعين، عشان مش هتعرف اطلاقا تطلع الصوره كلها مش لاسعه لو انت هتشتغل من غير سيلكت. يعني انت لازم دلوقتي علشان تظبط الباك جراوند زي ما انتم شايفين، مثلا هل الاكسبوجر الشخص هيبوظ معاك. طيب لو جيت اعلي عشان اظبط الشخص، الباك جراوند باظت معايا. تمام. عشان كده احنا عايزين الصوره تكون الاضاءه بتاعتها كلها متساويه وسوفت ومفيش اي حاجه لاسعه، على خلاف الصوره دي مثلا. دي كان الباك جراوند سوفت زي ما انتم شايفين، والاشخاص الاضاءه عليهم سوفت. فدلوقتي انا لو عايز افتح الاشخاص شويه هيفتحوا معايا، في اماكن ضربت معايا، حبيت اقلل هايلايت هيبدا يظبط معايا الاضاءه. طبعا لما تبدا تعدل بقى في كل السلايدز والكيرفز وكده، الصوره هتظبط معاك تمام. ولكن لو الصوره فيها اماكن لاسعه زي الصوره اللي احنا لسه كنا بنتكلم عنها، فالصوره مش هتظبط معاك اطلاقا اطلاقا. يلا نشوف عملنا ايه تاني واحنا بنصور. هنا كنا بنصور بالعدسه 70-200، الاعدادات بتاعتنا كانت ايزو 125 فتحه عدسه f4 شطر 1/160، ودي النتائج اللي طلعت معانا. هنا بقى استخدمنا العدسه 10-22 عشان نجيب صور وايد. الاعدادات بتاعتنا كانت ايزو 100 فتحه عدسه 3.5 شطر 1/250. بكده انا على قد ما قدرت قلت لكم كل التفاصيل اللي ممكن يعني تحتاجها، او اللي عرفت يعني ايه المها خلال اليوم. لو عجبكم الفيديو واستفدتوا، ما تخلوش علينا بلايك وسبسكرايب، وتقولوا لنا رايكم في الكومنتات. السلام عليكم.